وطبعا انا مش جاي اتكلم عن التصنيع ولا المصانع، ولكن بتكلم عن المبدأ نفسه، لان في الغالب هتلاقي فيهم اللي مش نظيف مثلا واللي صوته عالي وهكذا. لما كان بيقول للمذيعه واحد مصاحب علي علوكه واشرف كوخ عايز يطلع ايه طيار، والمره دي انا مش جاي اقول لك امسح السوشيال ميديا واقطع كارب وزود بروتين والكلام ده. تخيل معايا كده ان احنا في مصنع، وبما ان احنا في مصنع فبالتالي في مكن اللي هو بيصنع الحاجات. المكن ده بيشتغل ازاي؟ بكل بساطه بيشتغل عن طريق ان احنا بنحط ماده خام في الانبوت او اللي هو المدخل، بنحط ماده خام بيحصل لها شويه عمليات تصنيع جوه المكنه، وبعدين تطلع في الاوتبوت في الاخر منتج او برودكت او اللي هو المنتج النهائي يعني. طيب تخيل بقى معايا ان صاحب المصنع في يوم من الايام قرر يغير الماده الخام اللي هو بيستخدمها اللي هي جودتها كويسه بماده خام تانية رخيصه بس جودتها سيئه. السؤال هنا بقى، هل المنتج اللي هيطلع من المكن او من المصنع هو المنتج اللي كان بيطلع في الاول؟ الحقيقه لا، لانه طبعا هو غير الماده الخام او الحاجه اللي كانت بتدخل للمكنه جودتها بقت رديئه، فبالتالي اللي هيطلع هيبقى اسوأ من اللي كان بيطلع قبل كده، وجودته مش هتبقى زي جوده المنتج الاولاني خالص. وطبعا انا مش جاي اتكلم عن التصنيع ولا المصانع، ولكن بتكلم عن المبدأ نفسه. والمبدأ اللي انا عايز اتكلم فيه النهارده هو فكره المدخلات واثرها علينا احنا كبشر. المدخلات دي ممكن تكون حاجه ملموسه، حاجه انت بتشوفها، حاجه انت بتسمعها، حاجه بتشمها او بتدوقها، يعني من الاخر كل الحواس بتاعتك تعتبر انبوت. كل بقى المدخلات اللي بتدخل لك بسبب الحواس بتاعتك بتخش هنا في المخ يحصل لها شويه معالجه. بعد المعالجه دي بيبدا يظهر اثرها على طريقه كلامك، على طريقه تفكيرك، على شخصيتك، عليك كده في المجمل كانسان. وطبعا دي تعتبر حاجه مهمه جدا، فحاول ان انا اتكلم عليها النهارده في الفيديو ده، فحاول ان هو بقدر الامكان يكون ان شاء الله مفيد، فحاول ان انت تتفرج عليه لحد الاخر. اول حاجه طبعا بتاثر على الانسان هي اهله والبيئه اللي هو عايش فيها. ده شيء طبيعي لان الاهل هم اول حاجه انت بتتعامل معاها لما بتتولد. ابوك وامك واخواتك وقرايبك كل دول بيأثروا عليك وبيأثروا على شخصيتك في الاول، وبتكتسب منهم صفات سواء كانت كويسه او وحشه. وفي الغالب لما هتكبر هتكتشف ان في حاجات انت اكتسبتها منهم كانت كويسه فعلا مش موجوده عند معظم الناس، وفي حاجات هتكتشف ان هي مش كويسه وهتضطر هنا في الحاله دي انك تقومها شويه او تحسن من نفسك فيها. وهيفهم كلامي قوي اي حد قاعد في سكن مع شباب من محافظات تانية، لان في الغالب هتلاقي فيهم اللي مش نظيف مثلا واللي صوته عالي وهكذا. كل ده بيكون بسبب الاهل والبيئه اللي هو طلع فيها. طبعا الاهل والبيئه هم حاجتين احنا ما بنختارهمش، انت بتتولد بتلاقيهم وبتتاقلم معاهم. والبيئه عشان نبقى فاهمينها اكتر، هو تخيل مثلا الفرق ما بين واحد عايش في مدينتي وواحد من الزاويه الحمراء مثلا، مع احترامي طبعا لبتوع الزاويه الحمراء واولهم اخويا عبده عثمان. المهم يعني ان الاهل والبيئه هم اول حاجتين بيأثروا في الواحد. وطبعا يعني لما تكبر ولقيت في حاجه انت اتربيت عليها او اكتسبتها من الاهل والبيئه مش كويسين، يفضل انك تعدلها. ما تقعدش تقول اصل انا والله اتربيت على كده فمش هينفع انا اغير من نفسي. مش لازم تغير من نفسك، وان واجبك على نفسك ان انت تغير منها. تخيل مثلا ان انت متربي على حاجه اهلك شايفينها عاديه بس هي في الدين غلط او حرام، هتفضل عايش على كده؟ اكيد لا. فمن واجباتك على نفسك لما تكبر ان انت تحاول تقوم من الحاجات دي او تعدل فيها شويه. ما تقعدش تقول زي كفار قريش هذا ما وجدنا عليه اباءنا. الحاجه اللي بعد كده هي الصحاب. يمكن الصحاب هي من اكتر الحاجات اللي بتاثر على الانسان. يمكن الجمله اللي قالها محمد سعد في فيلم الليمبي لما كان بيقول للمذيعه واحد مصاحب علي علوكه واشرف كوخ عايز يطلع ايه طيار، هو كلامه صح، لان الصحاب هم حرفيا حاجه ممكن يا ترفعك فوق يا اما تنزلك لتحت. يمكن اكبر مثال على ان حوار الصحاب ده مؤثر قوي هو العيال اللي بتشوفها في الشارع، بيبقوا مجموعه كده ماشيه كلهم لابسين اوفر سايز وعاملين شعرهم كيرلي، وتلاقيهم ماشيين العيال كلها شبه بعض وبيتكلموا بنفس الطريقه وبيمشوا نفس المشيه. ده مثلا مثال صغير على حوار الصحاب. لازم تبقى واخد بالك انت بتصاحب مين، واصحابك دول بيتكلموا ازاي وبيتصرفوا ازاي، ولما بتقعدوا مع بعض بتتكلموا في ايه. هل كل كلامكم هلس وبتتكلموا في حاجات مالهاش لازمه، ولا بتهزروا شويه وبتتكلموا جد شويه؟ الواحد لو ربنا كرمه ممكن يرزقه بصحاب فعلا كويسين جدا. ممكن حد فيهم مثلا يبقى قدامه فرصه شغل ويزقك فيها وتبقى من نصيبك، او ممكن مثلا يقول لك تعالى نعمل حاجه الفلانيه، حاجه فيها خير. دي من الحاجات اللي لو موجوده عندك فدي نعمه عظيمه جدا. ممكن حد يجي يقول لي هو انا لازم يعني استفيد من صحابي؟ ما ينفعش اصاحب حد عادي كده عشان بحبه مثلا؟ هو الحقيقه مش لازم تكون بتصاحب حد عشان مصلحه، بس على الاقل حاول ان هم ما يكونوش بيضروك ولا بياخدوك في سكه غلط. الواحد المفروض كل فتره كده يقف مع نفسه وياخد نفس عميق كده وشفيق وزهيق، وبعدين ويسال نفسه شويه اسئله كده زي وانا بعمل ايه ورايح فين وبصاحب مين وبمشي مع مين، وهل انا قريب من ربنا ولا بعيد عن ربنا، هل الحاجات اللي انا بعملها دي بتقربني ولا بتبعدني. شويه اسئله ممكن تكون يعني مزعجه لبعض الناس، والناس ما بتحبش تفكر فيها وعايزين يفضلوا عايشين في الدوامه بتاعه الحياه دي، ولكن هيجي وقت ولازم تسال نفسك الاسئله دي. طيب نيجي دلوقتي لاخر حاجه وهي السوشيال ميديا والانترنت. والمره دي انا مش جاي اقول لك امسح السوشيال ميديا واقطع كارب وزود بروتين والكلام ده، لا براحتك استخدم السوشيال ميديا زي ما انت عايز، ولكن في حاجه مهمه لازم نقولها، وهي انك تراقب اللي انت بتستخدمه، تبقى واعي وانت بتختار الحاجات اللي انت بتتفرج عليها او اللي انت بتتابعها. دلوقتي السوشيال ميديا بقت مليانه حاجات كتير جدا وتقريبا الناس كلها ما بتستغناش عنها. فدلوقتي وانت قاعد مكانك ممكن تعرف معلومات، ممكن تشوف اخبار، ولكن اغلب الحاجات دي للاسف مش هتبقى مفيده ليك. يمكن من اخطر الحاجات اللي بتحصل بسبب السوشيال ميديا هي انها بتخلي الحاجه اللي كانت غلط في الاول
الحاجه عاديه انت ممكن تتقبلها عادي جدا. يعني مثلا في الاول ممكن تشوف واحده مش محجبه وتستنكر ده وتقول ايه ده ازاي يعني حاجه زي كده ومش عارف ايه. مع الوقت وعينيك بتتعود على الحاجات اللي انت بتشوفها تبدا ان انت تتقبل ده عادي جدا وكانه شيء ما فيهوش اي مشكله. فبالتالي الواحد المفروض ان هو يغض بصره عن اي حاجه ممكن ان هي تاثر فيه. يعني ممكن مثلا دلوقتي يشوف بسبب السوشيال ميديا ان في حد ممكن يكون متجوز، ومن كتر ما هو بيشوف ستات مختلفه على السوشيال ميديا تبدا النظره اللي كان بيبصها لمراته تختلف. فالعكس صحيح برضو، ممكن واحده ست متجوزه من كتر ما بتشوف رجاله مختلفين وحياتهم تبدا نظرتها لزوجها تختلف. فدي واحده بس من الاثار البسيطه اللي ممكن السوشيال ميديا تعملها. وغير كده كمان الاطفال الصغيره اللي بتستخدم السوشيال ميديا، يعني دلوقتي مثلا هتلاقي طفل عنده سنتين ثلاثه ممكن اهله يمسكوه الموبايل عادي جدا. والغريب كمان ان هم مش بيراقبوا هو بيعمل ايه، هم بيدوا له الموبايل ويسيبوا الواد بقى مع نفسه، وبعدين يرجعوا يشتكوا ان الواد ما بيسكتش غير لما ياخد الموبايل. يعني مثلا الموضوع ان هو ما بيسكتش غير لما ياخد الموبايل ده ما اثرش فضولك ناحيه حاجه معينه، مثلا ناحيه ان مثلا ابن حضرتك مدمن، الواد يعني عنده 3 سنين واتلعب في هرمونات. وغير كده انت ممكن دلوقتي تلاقي اي حد ممكن يقول اي حاجه من غير ما حد يحاسبه. يعني تلاقي واحد ملحد مثلا بيقول شبهات في الدين، الشبهات دي ممكن يكون مردود عليها من 1000 سنه، ولكن بيجي عيل في الغالب بيبقى ايمانه ضعيف وما يعرفش حاجات كتير في الدين وممكن يكون ما بيصليش اصلا، يسمع الشبهات دي بسبب السوشيال ميديا ويشكك في دينه وممكن يلحد هو كمان. فالسوشيال ميديا انت عمال تسكرول، عمال تدخل هنا معلومات، عمال تدخل اخبار كوره على اخبار اقتصاد على حاجات حزينه على كوميكس وميمز، ده كله بيدخل هنا بيعمل دوشه في دماغ الواحد. فتخيل معايا ان واحد كل الاخبار اللي بتجيله اخبار كوره مثلا، فطبيعي كل تفكيره وكل الكلام اللي هيتكلم فيه مع اصحابه واهله هيبقى حاجات عن الكوره. فالواحد لازم ان هو يبقى واعي شويه للحاجات اللي هو بيتابعها، ويبقى واعي هو بيتفرج على ايه وبيسمع لمين، والافكار اللي هو بيقراها دي مين اللي كاتبها. لازم الواحد على الاقل يراجع الحاجات المهمه اللي هو بيقراها وبيشوفها على المنصات دي، لان كميه الحاجات اللي انت بتستقبلها والحاجات اللي انت بتشوفها على السوشيال ميديا كفيله جدا انها تغير من تفكيرك وقراراتك في الحياه. فلازم تكون عارف انت محتاج ايه بالظبط في حياتك، تبدا تظبط المواقع بتاعت السوشيال ميديا دي على حسب اللي انت محتاجه، عشان تحاول تتحكم في الحاجات اللي بتطلع لك وما تبقاش متساق ورا الالجوريزم. في النهايه الواحد المفروض ما ينساش انه موجود في الحياه دي عشان يعبد ربنا ويجاهد نفسه والشيطان. في النهايه في سؤال في فيديو النهارده عايزكم تجاوبوا عليه في الكومنتات. السؤال ده هو لو صحيت الصبح لقيت مواقع السوشيال ميديا كلها اختفت بس الانترنت موجود عادي زي ما هو، هتستخدم الانترنت في ايه؟ ايه المواقع اللي هتدخل على النت مخصوص عشان تستخدمها؟ وبس كده. مستني طبعا اجاباتكم في الكومنتات، واشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام.